وبعدين هم عندهم اي خبره ولا تكتيك في القتال الليلي. انا ضباطي وعساكري مدربين على الحرب الليليه، بيتعلموا مننا نحن هسه برا الناس. الجيوش البرا انا ما اقول كان نظري، لو كان في اي دوله، في اي دوله والله العظيم في بريطانيا العظمى، لو في قوه موزعه قوامها 40,000 عندها 2,000 عربيه بالتسليح ده موزعه داخل لندن جوا في الحتات اللي هي مؤتمن عليها في باكنهام ولا في كل المواقع الاستراتيجيه وتمردت بالطريقه دي عليه اليمين، كان سقطت لندن في ساعه. في ساعه تصدق. ما سقط السودان ولا في حرب اهليه بتكون في السودان، ولن يكون السودان لا كاليمن لا كليبيا لا كسوريا لا كالعراق، ما تصغيرا باهلنا ديل، لكن ما كان عندهم جيش قومي ولا جيش محترف، جيوش قبليه عقديه ما كده طوائف زي دي هنا. في صدام حتى لما كون جيشه كان سني بس، ما فيه كرد ولا فيه شيعة. دي النتيجه. سوريا علويين بس، ليبيا كده. نحن ما عندنا كلام زي ده. نحن اي قبيله في السودان ده ما عندها عساكر وضباط في الجيش السوداني وجيش محترف وقتال وقومي. عرفت كلامنا؟ فانا داير اقول للناس يقولوا لك الاشاعات، يقول لك تتحركت 200 عربيه جاي من بندا 500. يا اخو عنده جوا هنا كان 40,000 وعنده 2000 عربيه ما استلم اي حته. المواقع اللي هو مستلمه وغدر بناس قتلونا المنطقه صباح قال لي تاثير غرب ونعمل فيها صفر سيطر على الخرطوم. القاعدين هنا ده 40,000 انتهوا اتدمروا 2000 عربيه تدمرت بنسبه 80% منها اتدمرت والباقي قبضنا قبض. داير يحلوا 2,200 عربيه ولا 100 عربيه جاي من برا تحل ليش نقعد جوا مستلم بعدين ما قدر يستلم. يجوا شنو يعني جاتوا 200 و 300 عربيه. والله عربيه تقطع النيل ده بخربون درمان للخرطوم ما في. واحده بتقطع ما في. واحده هي اصلا بتصل هنا ما في. اكثر سلاح جو ضارب الان السلاح السوري. ونحن اي نصيبه بتكون من مطار انتبي، بتكون من الرياض، بتكون من تل ابيب، بتكون من طرابلس، بتكون من انجمينا، بتكون من عنتبي خليه من جوبا. شايفينها في شاشاتنا. الراجل اللي يقدر يخش الجو حقنا والله طياره فيها طيار من السوري. والله نهرس واتضربت. اقول لك بندا دي ضربت من امس الموضوع انتهى. لافين حايمين بينا في القلب بتاع درمان ده بتاع حمرة جبرة الشيخ ونايم 20 عربيه و30 عربيه وغودهم كمان قاعدين والله يموتوا عطش. لكن قول وصلوا. انت شنو يعني 100 عربيه وكان عنده هنا 2000 عربيه ما عملت ده حاجه. يجيب داري يلاقي قوه تلحقه. وعلى العكس تماما قواتنا كل يوم عندنا احتياطي. مسألة كلمتكم قلت لكم نحن 15% من القوه اللي عملنا لها استعداد لما بدينا نشوف فيه ما استعملنا.